السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة استحمام طيور البادجي. إذا كنت أول مرة تشاهد قناتنا على اليوتيوب لا تنسى الإعجاب والضغط على الجرس كي يصلك أي جديد، وإذا كنت من العائلة الغالية لا تنسى لايك. إذا على بركة الله، كيف أجعل طائري يستحم؟ أول شيء يجب على الطائر أن يحس بالأمان والاطمئنان في المكان الذي يتواجد به، وأفضل مكان هو مكان بعيد عن الإنسان والضجيج. وثاني عملية نقوم بها هي قطع الماء عن الطائر بالليل، وفي الصباح الباكر نضع مسبح داخل القفص ونبتعد عنه، وحاول أن تشاهد طيورك من بعيد حتى تستحم الطيور جيدا. والمدة الزمنية للاستحمام ما بين 10 دقائق إلى غاية ساعة واحدة كحد أقصى، وزل عنهم الماء كي لا تشرب منها الطيور وتصاب بالالتهاب الكبدي. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. كنتم في رعاية الله.